السيد سفير هولندا بالمغرب، السادة القضاة والقاضيات الأجلاء، السادة المحامون والمحاميات المحترمات، السادة أعضاء الجمعيات الحقوقية والفاعلين الجمعويين، السادة، وتحية لكل الفاعلين في مجال القضاء الحاضرين معنا، منهم العدول ومنهم الموثقين ومنهم أيضا كتاب الضبط. في سياق الاهتمامات الرئيسية لجمعية عدالة المواكبة لوحش الإصلاح العميق والشامل للقضاء، والهادفة للدعوة بقوة ومسؤولية إلى ضرورة تحسين وحماية القضاء تحقيقا للعدالة وحماية حقوق الأفراد وحرياتهم واحتراما للقانون، تم إعداد دراسة حول استقلال السلطة القضائية بالمغرب، غايتها تحديد التوجهات الكبرى والجوهرية لاستقلال السلطة القضائية في سياق تفاعلي مع دستور 2011 والتراكمات والأبحاث والدراسات الموجزة في هذا الموضوع، وكذلك وثيقة الميثاق الوطني حول منظومة العدالة. وتتموقع هذه الدراسة في إطار نشاط تكاملي أعدته جمعية عدالة خلال سنة 2013 مواكبة للحوار الوطني حول إصلاح العدالة. تمحورت أشغاله حول 5 دراسات تعلقت الأولى بسؤال ملائمة القوانين الوطنية مع منظومة حقوق الإنسان كما هي متعارف عليها دوليا، واشتغلت الثانية على موضوع الأمن القضائي وجودة الأحكام، فيما ارتبطت الثالثة بموضوع معايير المحاكمة العادلة والحق في الولوج إلى العدالة، والرابعة تعنى بالتطبيق القضائي لمدونة الأسرة، والخامسة تهم تعليل وتحليل مضامين الأحكام القضائية. وقد أسس هذا العمل العلمي المنجز بصيغة تشاركية مع عدد من الفاعلين ونقاشات أخرى في إطار ندوات وأيام دراسية لمضامين المذكرة التي قدمتها عدالة في إطار ندوة صحفية يوم 26 يونيو 2013 مساهمة منها في الحوار الوطني حول إصلاح منظومة العدالة. وباعتبار أن هاجس استقلال القضاء هاجس متواصل في المجتمعات وفي قلب انشغالات واهتمامات المجتمعات وأوساط العدالة والحقوق والفقه القانوني والمجتمع المدني والطبقات السياسية والفكرية والجامعية والحكومات والإعلام، أنجزت هذه الدراسة حول استقلال السلطة القضائية بالمغرب، وهي تروم تقديم تشخيص دقيق للخصائص الأساسية للنظام القضائي المغربي مع التركيز على المشاكل الأساسية التي تمس استقلاله وحياده. وتشمل الدراسة سلسلة من التوصيات المفصلة تتعلق بالتعديلات الضرورية خاصة على الصعيد التشريعي والمؤسساتي لبلوغ مستوى من الاستقلالية يراعي المعايير الدولية، وهي توصيات موجهة للدرجة الأولى للسلطات المغربية
التي يطلب منها أن تبدي رغبة سياسية حقيقية بأن تمضي قدما في تثبيت دعائم استقلال القضاء بشكل أساسي. كما تتوجه الدراسة إلى النظر في ضمانات استقلال القضاء بالمغرب من خلال تحليل القواعد والآليات التي تم اعتمادها في التجارب الدستورية والسياسية الديمقراطية لتأكيد حيدة القضاء واستقلاله، بغية إدراك مقصد العدالة وجعلها قيمة مجتمعية مشتركة. لذلك يتوجب التنبه من جهة إلى أن الأولى بالمعالجة في هذا المقام هو ضمانات استقلال القضاء باعتبارها شرطا لازما لتحقق العدالة بحسب ما قيمة ومثالا أكثر اتساعا وشمولية من القضاء. ثم يستلزم التأكيد من جهة ثانية على أن الوصول إلى العدالة لا يتوقف حصرا على وجود قانون أو ترسال من القوانين موسومة بالجاهزية والفاعلية أو قضاء يتوفر على قدر كبير من التجرد والاستقلالية فقط، بل يشترط إضافة إلى كل ذلك توفر سياق مجتمعي وسياسي خاصين للعدالة مفهوما وممارسة، أي يقتضي ثقافة سياسية ديمقراطية تتمثل قيمة العدالة وواعية بمركزية استمرارها منبثقة ومتوطنة في نسيج المجتمع وروح مؤسسات الدولة. كما تأتي هذه الدراسة تفاعلا مع هاجس حرص المجتمع المدني على ضرورة تفعيل بنود دستور 2011 الذي يشكل منعطفا في تاريخ المغرب وتحولا حقيقيا في المسار والاختيار في مجال تكريس استقلالية السلطة القضائية والرقي بالقضاء إلى سلطة مستقلة عن السلطة التشريعية والسلطة التنفيذية. ويتطلب هذا تخويل المجلس الأعلى للسلطة القضائية مهمة إدارة وتدبير الشؤون القضائية وحماية الضمانات الدستورية والاعتبارية الكفيلة بترسيخ الثقة في قضاء مستقل وكفء ونزيه ومحايد وفعال. كل ذلك متوقف على إدراج ضمانات الاستقلالية في القوانين التنظيمية المتعلقة بمحكمة النقد وبالمجلس الأعلى للسلطة القضائية والنظام الأساسي للقضاة، مع الحرص على جعل احترام وضمان كل الشروط والتدابير الكفيلة بتحقيق استقلالية السلطة القضائية من أولى الأولويات. وعلى ضوء مستجد التقديم الرسمي لنطاق إصلاح منظومة العدالة المتضمن لتوصيات الهيئة العليا للحوار الوطني لإصلاح منظومة العدالة ومساهمة لجمعية عدالة في قراءة تفاعلية مع مضامين النطاق في شقه المتصل باستقلال السلطة القضائية، وفي تفاعل أيضا مع ما تضمنه نطاق إصلاح منظومة العدالة المحدد في 6 أهداف استراتيجية حدد هدفها الأول لموضوع توطين استقلال السلطة القضائية وارتباطا بمعالجة النطاق لهذا المحور، حيث وضع له 7 أهداف فرعية كما خصص له هدف فرعي للآليات وإجراءات وآجالات التنفيذ حددت في سنتي 2013 و2014. ينظم هذا اللقاء الدراسي وهدفه فتح النقاش حول سبل تدبير المرحلة المقبلة في ضوء المعطيات المتعددة، وأن الأهم يكمن في التفكير في كيفية بلورة مضامين ذات الصلة بآليات وإجراءات التسريع بالتنفيذ بغية بناء مرتكزات قوية للسير بمنظومة العدالة نحو الاستقلالية والفعالية والنجاعة وتكريس حماية القضاء لحقوق المواطنين والمواطنات. نتمنى لأشغال هذا اللقاء النجاح، ونتمنى أن تشاركوا بنقاشاتكم وإبداء ملاحظاتكم وأيضا إعطاء مقترحاتكم من أجل أن نضمنها، لأننا دائبنا على أن نعمل عملا تشاركيا مع كل الفاعلين من أجل أن يكون عملا مشتركا وتحية للجميع مرة أخرى. قبل أن يقدم لكم الأستاذ بوزلافة الدراسة التي أعدها حول استقلال السلطة القضائية، أعطي الكلمة لشريكنا وأذكر بأن هذا المشروع ممول من طرف وزارة الخارجية الهولندية، لذلك يوجد معنا سفير دولة هولندا، وأعطيه الكلمة قبل أن نفتتح أشغال هذه الندوة، فليتفضل مشكورا. À vous la parole, monsieur l'ambassadeur. Oui, vous pouvez venir là.
Bonjour, messieurs, dames. Bonjour, Madame la Présidente de l'association Adala, Madame la Présidente du tribunal de première instance de Sefrou, bien sûr, Monsieur le professeur Mousslafa, Messieurs les représentants du ministère de la Justice, professeurs, Messieurs, dames, en particulier peut-être bonjour tous les juristes parmi nous, j'en suis un. Je suis très heureux aujourd'hui d'être parmi vous ce matin à l'occasion de la présentation du rapport de l'étude intitulée « L'indépendance du pouvoir judiciaire au Maroc ». Permettez-moi d'abord de vous exprimer ma fierté et celle de mon pays, les Pays-Bas, d'avoir modestement contribué au financement de ce projet avec l'association Adala. S'il vous plaît, dites-moi si vous ne l'entendez pas, parce que comme ça, quand même, ce discours ne serait à rien. Le moment de lancer ce projet n'était certainement pas choisi au hasard. Je me permets d'attribuer ce choix à l'expérience et à la clairvoyance de nos chers amis de l'association Adala. Ce projet ne pouvait avoir un meilleur timing ni de meilleures conditions. Il y a un peu plus d'un an, un grand chantier de réforme de la justice a été ouvert par Sa Majesté le roi Mohamed VI. Ce chantier est un signal très fort de la volonté royale du gouvernement, c'est-à-dire du Maroc, de continuer sur le processus de réforme déjà entamé au Maroc depuis plusieurs années. La grandeur et l'importance de ce chantier laissent de l'espace à tous les acteurs marocains pour apporter leur contribution. Et l'association Adala est intervenue dans ce cadre-là. Et nous sommes heureux de constater que les conclusions et les recommandations de la charte de la réforme de justice et de la présente étude convergent. Partout dans le monde, mettre en place et maintenir l'état de droit et la bonne gouvernance nécessite un effort continu. L'expérience néerlandaise le prouve aussi parce que nous en travaillons chaque année, chaque mois, chaque semaine et chaque jour. Ce n'est pas facile. Mais également, c'est une nécessité, c'est une tâche pour le Maroc, qui a adopté une nouvelle constitution en 2011 et qui doit harmoniser son judiciaire en conséquence. Et une réforme ne peut être efficace qu'avec un pouvoir judiciaire indépendant. D'où l'idée d'élaborer cette étude qui sera présentée et débattue ce matin. Et bien sûr, messieurs, dames, je laisse au professeur Mousslafa le soin de la présenter. Cette étude vient dans le cadre d'un projet plus global de l'association Adala, soutenu par mon ambassade, par les Pays-Bas en général, en implémentation de la politique étrangère des Pays-Bas en matière de promotion de la bonne gouvernance et l'état de droit. C'est une priorité constante à l'intérieur de notre politique étrangère. La collaboration entre l'ambassade et les Pays-Bas et l'association Adala date de plusieurs années. Et si nous l'avons reconduit à travers ce projet, c'est que nous en avons été satisfaits. Je souhaite
quand même par conclure par les mots suivants. Nos efforts font partie de notre volonté, notre détermination d'élargir et d'approfondir les relations, la coopération et l'amitié entre le Maroc et les Pays-Bas. Parce que nos relations sont très historiques, datent de même plus de 400 ans, mais sont aussi très importants à cause de nos liens humains, en particulier à travers de la communauté néerlandaise, les Néerlandais, les citoyens néerlandais qui sont d'origine marocaine. Je félicite, pour conclure, Madame la Présidente, pour ce travail de qualité qui ne peut être considéré comme référence dans le domaine de la réforme de la justice. Mais je félicite également le Maroc, l'État marocain, pour toutes les réformes qu'il entreprend pour plus développer, instaurer un État de droit démocratique où règne la transparence et la bonne gouvernance. Et bien sûr, et peut-être surtout, je remercie la société civile marocaine pour son engagement dans ce processus de réforme, mais également pour donner à ses amis européens, et notamment hollandais, ses amis hollandais, l'opportunité de contribuer en toute modestie, il faut que je souligne ça quand même, à ce processus, à de vous soutenir. Nous serions heureux de continuer notre soutien au projet qui découleront des recommandations de la charte de réforme de la justice et de l'étude de notre séminaire d'aujourd'hui. Messieurs, dames, je vous souhaite une bonne conférence, un bon débat, une bonne élaboration et bien sûr une bonne continuation, une bonne journée. Et je vous remercie de votre attention. Merci. Coopération et de la collaboration. Je remercie à mon tour Monsieur l'ambassadeur qui était d'une haute qualité, à vrai dire. Je remercie aussi le staff et les chargés de mission qui étaient là à assurer le suivi de ce travail. Et on est très fiers, très honorés d'élaborer cette étude dans le cadre d'un projet global avec l'ambassade des Pays-Bas, qui était notre partenaire depuis des années. Et on espère aussi continuer à travailler ensemble et coopérer ensemble pour un an meilleur. Merci. Je donne la parole à M. Mohamed Bouzdafa. C'est un professeur universitaire et un expert. Il est aussi, et ça nous honore aussi, il est membre de Adala. C'est lui qui a élaboré l'étude. Il va vous présenter un petit rapport de cette étude. Donc c'est la première partie du programme, c'est à vous la parole, شكرا سيدة الرئيسة. اسمحوا لي في البداية حضرات السيدات والسادة الحضور الكرام أن أتوجه بالشكر لمجموعة من الأطراف الفاعلة، شكر العديد من الأطراف الفاعلة. إذا كان البرلمان الأوروبي يعقد التي وضعتها فينا من أجل إنجاز هذه الدراسة. الشكر موصول أيضا لشركاء جمعية عدالة، السفارة الهولندية ومن خلالها شركنا بحضور السفير الهولندي. الشكر أيضا للسيدة رئيسة المحكمة الابتدائية بسفرو
على موافقتها الحضور معنا من أجل التعقيب على هذه الدراسة وتقديم وجهة نظر ثانية في علاقة بمضامين هذه الدراسة. الشكر موصول لكم حضرات السيدات والسادة على الحضور وتشرفنا بالتواجد معنا من أجل تقييم هذا العمل، أولا على مستوى التقديم وثانيا على مستوى المضامين. اسمحوا لي في البداية أن وقت وجيز. أعتقد بأن التوقيت المخصص لي هو 45 دقيقة سيدة الرئيسة. سأحاول أن ألتزم بتقديم هذا العمل أو مضامين هذا العمل في مدة لا تتجاوز هذا التوقيت المخصص، علما على أن هذه الدراسة حضرات السيدات والسادة هي أنجزت في 114 صفحة. دراسة معززة بالعديد من الأرقام بالعديد من المعطيات. سأحاول فقط أن أقف على أهم المعطيات الواردة في هذه الدراسة، وطبعا الخلاصات والنتائج التي تم التوصل إليها. في البداية اسمحوا لي أن أذكر بأن هذه الدراسة أتت بمرجعية دقيقة. شركائنا على مستوى جمعية عدالة حددوا مجموعة من المعايير التي سوف تشكل مرجعية هذه الدراسة. فالمعيار الأول كان مطلوب من هذه الدراسة أن تقوم بعملية تشخيص. هذه الدراسة كان مطلوب منها أن تقوم بعملية مقارنة بين ما هو موجود على المستوى الوطني وما هو موجود على مستوى الأنظمة القانونية المقارنة. هذه الدراسة مطلوب منها طبعا أن تقف على وضعية السيدات والسادة القضاة على مستوى الممارسة المهنية، على مستوى المعطيات والإحصاءات والدراسات. طبعا هذه الدراسة كان مطلوب منها أن تقوم بعملية تحليل لتلك المعطيات من أجل الوصول لنتائج وخلاصات. شكلت هذه المرجعيات النقط الأساسية التي اعتمدنا عليها على مستوى الحق. بالنسبة للأهداف التي حددت في علاقة بهذه الدراسة، طبعا هذه الدراسة حددت لها مجموعة من الأهداف. فالهدف الأول المرتبط بهذه الدراسة هو أن نقوم بعملية تحليل عام لكل المعيقات المرتبطة باستقلالية السلطة القضائية من لدنكم. شكرا سيدة الرئيسة. شكرا الصديق محمد بوزلافة. أعطي الكلمة مباشرة إلى الأستاذة رشيدة حليمي وهي رئيسة المحكمة الابتدائية بإقليم سفرو لتعقب على هذه المداخلة. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وجمعة مباركة وبارك الله في هذا الجمع الطيب الذي نعقد في هذا اليوم المبارك. أصحاب السعادة وأصحاب الفضيلة، سيداتي سادتي أيها الحضور الكريم، في البداية لا بد أن أتقدم بكلمة شكر إلى جمعية عدالة وجميع أعضائها وعلى رأسهم السيدة الرئيسة، وشكر خاص إلى الأستاذ الدكتور محمد بوزلافة الذي شرفني بالمشاركة في مناقشة هذا الموضوع الهام الذي كان من إنجازه ومن اجتهاده.